اول شيء السلام عليكم وتعازينا الحارة لكل الاسر المتضررة بسبب هذا الزلزال، بسبب هذه الكارثة العظمى اللي ضربات البلاد ديالنا، وكانوا ضحايا ديالها ناس مساكن دراوش اللي ما عندهمش، اللي انهم يكون عندهم الخبز يقولوا الحمد لله. فبصراحة هاد الناس هادو اللي تضرروا ناس من الطبقة اللي كتعيش واحد الفقر مدقع، وهذا الشيء هو اللي خلانا القلوب ديالنا تهز. ومن واحد الناحية انهم ماشي بالسهل باش انك تنعس وتفيق تلقى اعز ما تملك واعز الاشخاص عندك ماتوا، راه ماشي سهلة الا تاملتي شوية، ماشي سهلة. المهم بالنسبة لهذا الموقف هذا ديال اشرف حكيمي، كان كينادي على هذا الطفل هذا من بين الجمهور، وكان كيطلب منهم انهم يفسحوا له المجال، في نفس الوقت اللي كان الجمهور كلشي باغي ال tenue ديال اشرف حكيمي مباشرة بعد المباراة. ومن بعد دا مع الطفل هو والاب ديالو المستودع الملابس.